Affaires étrangères a été représentée. L'UNF a été représentée par Mme Jaffa Melika. Et au mois d'octobre 60. Non, pour ne pas rater les occasions, tant que les gens sont en vie. Et oui, je le reconnais, c'est Michel Fuy, je le connais. C'est pour parler de quelqu'un également qui aura marqué l'histoire du sport, d'avoir M. Kermali, de l'avoir enregistré, simplement de ne pas. هذا اليوم اللي تزامن مع الـ مع الانيفرسار يعني تاع تاسيس اللجنه الاولمبيه يعني اللي كان في 18 من هذا الشهر يعني وتزامنت ثاني بيوم الصحافه اللي ان شاء الله في 22 يعني اللي كان في 22 يوم الصحافه. احنا هذا البرنامج رياضه وصحافه والبرنامج اللي درناه جبنا يعني في صحفيين يعني صحفيين اللي عندهم خبره يعني في اللجنه الاولمبيه يعني اللي غطوا يعني عده محافل يعني اللجنه الاولمبيه كالالعاب الاولمبيه وفيه يعني بزاف يعني قدماء وكاين ديجان يعني اللي صحفيين اللي قاموا بالتغطيه يعني اللي عاشوا مع الرياضيين يعني في جميع يعني الاوقات يعني عاشوا في الفرحه في الحزن يعني تو يعني لي زيتاب. الطور الثاني يعني كيف يعني جبنا رياضيين اولمبيين اللي تحصلوا على ميداليات في الالعاب الاولمبيه يعني يحكوا لنا على يعني وسع يعني في الخبره واش عاشوا يعني دائما علاقه مع الصحافه.